سلام سلام la famille، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. كي حكم هذا la vidéo شوفوا انا وين راني. شوفوا نوريكم واحد les indices باش تعرفوا وين راني. شوفوا، اكيد عرفتوا البنات وين راني. راني في l'hôpital. راني زيدت الحمد لله وسلكت بخير على خير الحمد لله، وحبيت نشارك معكم فيديو خفيف ظريف. Bon جماعه، انا زيدت le 29 ديسمبر 2022. اليوم راني تاني يوم ليا اللي هو le 30 ديسمبر. البارح ما قدرت نصور والو parce que كنت عيانه et tout. قلت خلي حتى غدوه الصباح ونصور ونحكي لهم هكا شوية كيفاش دازت الحالة و l'expérience تاعي هنايا في الولادة في امريكا. على بالي بزاف منكم يهمهم الموضوع. Donc واش نقول لكم البنات، انا كملت هذه الخطرة في ال bébé تاعي هذا، كملت 9 شهور كاملين. النهار اللي زيدت، يعني البارح، كان عندي 40 semaines سوا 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 سوا، يعني قفلت كما يقولك قفلت شهري، قفلت شهر التاسع كامل. وهذا الشيء jamais صرالي مع les bébés الاخرين، مع ياسين ومع البنت الاولى اللي توفات لي. Donc كنت غير ندخل شهر التاسع شغل نزيدهم، mais مع هذا ال bébé حاجة واحدة اخرى. وكنت يعني غير ما روح كنت la veille يعني تاع الزيادة تاعي le 28 كان عندي rendez-vous مع ال gynécologue نتاعي، وقالت لي c'est bon، donc خلاص، يعني خلاصو 9 شهور تاوعك. قالت لي زعما عطات لي la date، بروغراماتني le 2 جونفي باش يعني نروح l'hôpital ويديروا لي induction. Induction حب يقول يعني يديروا لك الدواء باش تزيدي ال bébé parce que c'est bon، شغل c'est bon خلاص، كملتي 9 شهور ولازم يزيد. Mais كما يقول لك قدر الله ما شاء فعل. ال bébé تاعي قال لك non، قال انا ما نستناش حتى le 2 جانفي، قال لك انا نزيد في ديسمبر. Donc البنات، غدوه من داك ولا غير كنت راقده مع الصباح جويت 6 هكاك بداني الوجع، والحمد لله يعني ربي سهل لي وزاد وليدي تقريبا 9:30 تاع الصباح، والحمد لله بخير وبصحه وبعافيه. يعني نصور لكم غير هكا شوية شوية ما تشوفوش. والله غير واش نقول لكم، يعني جماعة كامل كامل دعيت لكم. قلت هكذا ان شاء الله ربي جميع واحد في قلبه حاجة ومتمني حاجة ان شاء الله ولا ربي يعني يحققها له، و surtout يعني الناس اللي محرومة من الذريه. C'est vrai تمرميده كبيرة وزيادة واعره، يعني يكذب عليكم قد ما زعما يكون عندك ال courage وقد ما ربي يسهلك فيها وكلش، mais زيادة تبقى واعره. Mais كما يقول لك حلاوتها كي تشوفي ال bébé تاعك، غير تشوفي ال bébé تاعك تنسي كل شيء. ما شاء الله شغل بوبون ملايكة يروح راكم تبقاو تخزروا هكا ما تشبعوش، قد ما تخزروا في هذاك ال bébé ما تشبعوش ما شاء الله. Donc يعني بالك الدعوة اللي ندعيها اكثر، يعني اكثر دعوه حابة ندعيها هي انه جميع وحده يعني ما عندهاش الذرية ربي ما رزقهاش، ربي يرزقها في اقرب وقت، وكما يقول لك يعمر حجرها. Parce que يعني الواحد اللي يكون محروم من الذرية يعني ماشي حاجة سهلة، يعني ربي يرزق كل واحد. المهم حبوباتي، انا حبيت هكا ن partager معكم تشوفوا الحالة كيفاش هنايا الولادة في امريكا، تاخذوا فكرة. شوفوا البنات، يعني روعة روعة روعة، مش نقدر نقول لكم أكثر من روعة ما كاش. يعني هنا كل شي شباب، كل شي programmé، كل شي في وقته، كل شي réglo. المعاملة يا البنات، سواء تاع ال médecin، تاع les médecins ولا تاع les infirmières. أبوكم انا كنت نسمع برك، كانوا يحكوا لي البنات، mais قلت ان شاء الله نجرب وشغل نتاكد اكثر. Mais vraiment يعني كما يقول لك incroyable، يعني يعطيهم الصحه، يعني قد ما نشكرهم ما نقدرش نشكرهم. يعني يكونوا معاك، يوقفوا معاك، surtout كيما حنا هكا في الغربة ما عندنا حتى واحد معانا، شغل واحد برك يضحك لنا في وجهنا كيما يقول لك نفرحوا. ملي يشوفوا البنات نقسم معاكم هكا واش يجيبوا لكم، واش يمدوا لكم تاكلوا. راح نوريكم تاني la chambre كيفاش دايرة وكلش. Bon البنات، هنا راني في la chambre لي c'est bon، يعني كي تزيدي وكلش وتريحي وباش يطلعوك فيها. شوفوا البنات la vue اللي عندي هنا، راهم يديروا les travaux هنا، juste الدخلة تاع l'hôpital. اوليك الترامواي لهيكا الى راكم تشوفوا. استنى نوريكم، عندنا la vue على la Statue de la Liberté، هاي اللي راكم تشوفوها. هاي لك وراهي. لو كان تشوفوا في الليل، ما صورت لكمش في الليل. هاي ليك، شوفوا راهي تقريبا 8:15. جابوا لي القهوة تاع الصباح، donc قلت يعني ن profiter نوريكم باش تاخذوا فكرة واش يمدوا هنايا ماكله للمراة تزيد. bon، الحاجة الاولى c'est que جابوا لي هنايا قهوة سخونة سخونة سخونه، هاي ليك. وهنا البنات عندكم هادو حليب، واحد، زوج، ثلاثة حليب، وهادو زوج زبدة مع السكر. هنايا عندك باطا تاع jus، هاليك orange juice. هنا الطبق الرئيسي، هاوليك زوج تاع التوست مع البيض مقلي هكا. هنايا صبروا نشوف واش كاين هنايا. والله ما على بالي، هذا la purée، je pense c'est une purée البنات، la purée. وهنايا عندكم هذه la boîte تاع les fruits، و bien sûr الماء البنات، مغرف فرشيطه. هذه بالنسبة للبنات في الفطور تاع الصباح، وان شاء الله من بعد كي يلحق الغداء ن partager معكم هكا باش تاخذوا فكرة البنات. voilà البنات، هاوليك الباب تاع الدخله، من الدخلة تاع la chambre. هنا كي تدخلوا عندكم هذوك les gants تاع ال médecin، تاع ال nurse. كي تدخلوا هنا عندك كيف كيف عندكم مراية وين يغسلوا يديهم، وعندكم généralement يدير لكم هذا هكذا باش هذا شغل rideau باش يغطوا لكم على الباب ولا هكا. هنا voilà، هنا كانوا دايرين لي واحد السيروم هكا في يدي، دوكا c'est bon، داروا لي هنايا، دوكا c'est bon نحوه لي. هنا عندكم المطرح، bon راهو شوية مخرب parce que كنت راقده. مطرح بزاف confortable البنات، يعطوكم مخايد شابين نقيين، الحق تاع ربي واحد ما يكذبش، الدرا كيف كيف نقي. قلت لكم هذا المطرح بزاف confortable هايل. شوفوا عندكم البنات هذو القفالي هنايا وال côté الاخر، تحبوا تطلعوا كيما انا هكا راني مطلعاتو، تحبوا تطلعوا، تحبوا تهبطوا، شغل bien ال position اللي تساعدكم. هنا عندكم هذه الطابله البنات اللي يحطوا لكم فيها الماكلة كي يجيبوها لكم. عندكم ثلاث وجبات، عندكم الفطور تاع الصباح، عندكم الغداء، عندكم العشاء. تحبوا تشرو من برا وتحبوا حتى ت order يو هكا ماكله من تحت وهما يجيبوها لكم. شوفوا هذه الطابله هايله، تجبديها تحرك كيما حبيتي يعني، وتحبي حتى تدوريها من هيك تقعدي تاكلي. هنايا البنات بالنسبة للصاله عندكم هذا ال fauteuil ولا هذا الكرسي ولا، وعندكم هذا المطرح، عندكم هذا fauteuil، mais في الليل يعني كي يجي يبات معكم كش واحد، parce que هنا عندكم ال droit يجي واحد يبات معكم ولا يقعد معكم H24. donc هذا ال fauteuil البنات اللي راكم تشوفوا فيه، في الليل تقدروا تفتحوه يولي مطرح وترقدوا، يعني يرقد عليه هذاك الانسان اللي راح يبات معكم. هذاك الماكلة جبت plat زياده، عملت لك وحده راه قاعد معايا، donc جبت لي plat ليا و plat زياده. نسي ما فقتلاش فاش حطاتو كاع باش نقولها بلي ما عندي حتى واحد معايا. وهنا البنات عندكم ال bassinette تاع ال bébé، راهو ما شاء الله راهو راقد، هاوليك نوريكم غير هكا. البنات كيما سبق وقلنا بلي هنا ال bébé ما تسحقش حوايجك، يعني ما تلبسيلوش حوايجك. شوفوا البنات هنا راهو لابس tricot de peau، les couches، ودايرلو هذه القماطه، c'est tout، وال bonnet. شوفوا البنات عندهم هذو القماطات بزاف هايلين، قماشهم مخدوم بزاف الشباب وجايين بزاف كبار، شغل bien يقمطوا لك هنا، ما تقولوش ما كاش كاين القماطه غير في البلاد ولا. هاي لك البنات كيفاش راهي مقمطاتو bien، ما يتحركش كامل. قالت لي ننصحك انك تقمطيه في الدار، قالت لي باش يرقد لك à l'aise. وها شفتو خطره خطره مسكين يتواسى، شغل يقفز ولا كيفاش تقولوا لها نتوما، mais مع الوسم هاك شغل تعاونوا bien هكا، يديه محكومين، رجليه محكومين. donc هنايا شوفوا البنات عندك هادو حطوا لك هادو القماطات، حطوا لك واسمو lingettes. بنات عندكم les couches nouveau-né Huggies، هنا كيف كيف les واسمهم lingettes. شوفوا البنات ال bonnet هاي الثانتيك تاعهم. قلت لكم علاش هما يخلوه هكا ماشي لابس بزاف، parce que هما كل صباح ولا كل surtout ال premier jour زعما كل شوية يجوا يقلبوا هكا vérifier يديروا température تاع، يشوفوا له la température تاعو وكلش. donc ما يحبوش يلبسوا اللبسه هكا، تجيهم سهله، شغل تلقاه يفتحوا يشوفوا واش يحوسوا يعاودوا يغلقوا له. الحوايج هادو البنات. هنا عطات لي هذا حليب تاع سيميلاك. قالت لي en cas où حسيتي بلي ماشي يشبع من الحليب تاعك ولا تقدري تستعملوا له هذا الحليب هذا. شوفوا غير هكا جاية هكا كالباطه، وتفتحوا لها هذه la partie الفوقانيه وديروا لها، شوفوا واش ديروا لها البنات، ديروا لها la tétine وترضعوه. قالت لي الا حسيتيه بلي يعني راه جيعان ولا، وقالت لي كي تفوتي تفتحيها ساعة c'est bon ترميها، يعني كي تفوت عليها الساعة ترميها. هاي لك البنات، وهايله ثاني تيك هذه هايله. علاش؟ parce que تقدري شوفي تدنيها كيما تحبي، تدوريها ليك، تدخليها حتى فوق المطرح الهيكا قدامك، كي زعما تجي ترفديه ولا زعما ما قدرتيش تنوضي ولا، يعني ساهله. وهنايا منا تقدري ثاني ديبلاسيها كامل، تحبي تديها ال côté هذا، تحبي تديها ال côté من هنا. هنا البنات راكم تشوفوا هذا تقدروا تقولوا بلاكار ولا خزانه تحطوا فيه دوزانكم. شوفوا نفتح لكم اش فيه. شوفوا البنات، تعلقوا حوايجكم. انا مش دايرة بزاف حوايج، غير sac وفيستا. هنا عندكم خزنه تحطوا فيها دراهمكم ولا باش علاش دايرينها. وهنا البنات عندكم فريجيدار. قالت لك en cas où، عندي هنا الماء برك، ما شريت والو. قالت لك en cas où شريتو شي حاجة من برا ولا تخبوها ثما. وهنا البنات عندكم restroom، عندكم حاشاكم تواليت ولا salle de bain. شوفوا يا البنات ال confort، انا حسيت روحي يعني في اوتيل، قلت لهم راني في اوتيل مانيش في c'est bon شالطو. حاشاكم البنات وحاشا قدركم، انا حبيت برك نصوركم باش تشوفوا و voilà. شوفوا البنات salle de bain فيها، عندكم دوش تقدروا تدوشوا، يعني هنا بالكثرة تلقايهم deuxième jour، troisième jour يدوشوا، donc عندكم كاع وين تدوشوا، عندكم وين تريحوا. هنا البنات bien sûr عندكم هنايا وين تغسلوا، لافابو نتاعكم باش وين تغسلوا. وهذو البنات الحوايج راكم تشوفوا فيهم كامل هما اللي وفروهم. شوفوا الحاجة الاولى، عندك هذا stick، حاطين هذا stick تقدروا ديروه. عطاولي ولا يعطوا لكم dentifrice، هاي ليك dentifrice مع ال brosse à dents. ما نكذبش عليكم انا مازال ما استعملتهاش. هذا شامبو مع gel douche تاع جونسون، ما على باليش علاش واش نديرو بيهم، تاع ال bébé normalement. هنا mouthwash، هذا ثاني تيك اللي تنطوايو به الفم تاعكم، داك ال produit اللي تشلو به فمكم. هنايا هذا hand and body lotion، هذا تقدروا تغسلوا دوشوا به ولا تغسلوا به يديكم. وهذو البنات هذو les deux produits بالنسبة للمراة، يعني انت هكاك كي تعود مزيده يعطوك هذه تستعمليها، ويعطوك هذا ال produit ثاني تيك هايل، وثاني تيك هذا. يعني يا البنات تقدروا يعني تجوا ما تشروا والو معاكم، ما تجيبوا والو معاكم، تلقاو كلش هنا. يعني تقدروا تجوا هكا كما يقول لكم بلا، كما يقول لك تجوا بلا طاي، ما تحقوا حتى حاجه، تلقاو كلشي متوفر. Bien sûr حاشاكم سموسها تواليت بلا ما نوريها لكم، poubelle. وهنا البنات عندكم سرابت، شوفوا تحبوا تغسلوا وجهكم ولا كدوشوا، عندك سربيته واحده، سربيته زوج. هاي لك هذه واسمها هذه اللي قلت لكم البنات يمدوها، la robe اللي مدوها اللي تزيدي بها، هذيك البلوزة اللي تزيدي بها. شغل جابوا لي حطوا لي وحده نقية، on sait jamais نحب نلبسها. انا ما زدتش لبست، نحيت هذيك، هذه اللي زيدت بها عاود رجعتها وما زدتش لبست هذه، لبست حوايجي. هذه سربيته واحدة اخرى. هنايا هذو ال pads، كما نقول لك les bandes اللي تحتاجوهم. يعني البنات كاين كلشي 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 هنايا، هاي ليك كلشي متوفر. شغل تحسوا روحكم كيما قلت لكم راكم في l'hôtel، ماشي زعما راكم في hôpital ولا. هيا c'est bon. البنات هنا حبيت نحكي لكم على هذه ثاني ديك الحاجة الشابة اللي كاينه في les chambres هنايا تاع l'hôpital، هي هذه télécommande. شوفوا البنات، اي حاجة احتجتوها، اي حاجة، ما تقدروش ما تبقاوش تستناو حتى يجيك شي واحد يسقسيكم ولا تنوضوا من بلاصتكم تعيطوا لهم ولا، عندكم هذه télécommande. راكم شوفوا هذه القفله مكتوب فيها nurse، لو كان محتاجه اي حاجة نعبز على القفله هذه، سوني عندهم direct، يجوا direct ليك يعرفوك بالمحتاجه حاجه. وشغل bien حاله، شغل كي تجي لك هي اصلا كي تقعد تدور هكا علينا، كي تقعد يعني تدور تقول لك الا احتجتي اي حاجة. عيطي لي، صوني لي برك دقيقة نكون عندك. وهكاك يعني غير صوني لها يعني تجي لعندك، سبحان الله، يعني ما تعطل لك ما والو. وهنا ثاني تيك عندكم télécommande، عندكم هنا تحكموا بها، يعني تبدلوا les chaînes ولا تبدلوا les vidéos ولا. donc هذا الاختراع بزاف مهم وبزاف هايل هنايا في l'hôpital، هكا باش تكون عندكم expérience، باش كش وحده راح تزيد، راهي عايشه هنا راح تزيد ولا تاخذ فكره. والله هي البنات انا حوست بزاف فيديوهات هكا بالكثرة يحكوا هكا l'expérience تاعهم ولا، بصح ما شفت حتى وحده زعما صورت l'hôpital ولا. قلت يا حياة انت لازم تكوني الاولى اللي تصوري لهم واش كاين في l'hôpital. فهمتوني البنات؟ على بالكم انا بلي ما نبخلش عليكم كامل، يعني هكا باش اي وحده محتاجه، يعني محتاجه معلومات تلقاها. شوفوا عندكم هذا الطابلو، اسم الطبيب، كل ما تبدل ال nurse تكتب اسمها، مع باش انا ثاني la date وقتاش ولات، ال shift تاعهم وقتاش، من 7 تاع الصباح 7 تاع العشيه، كاش des notes يكتبوهم ثم يعني bien. شوفوا كلشي نقي، كلشي organisé، كلشي في بلاصتو، يعني كل واحد في كما يقولك في la chambre تاعو، الحمد لله. وثاني تيك البنات الحاجة الشابة اللي هنايا c'est que les médecins يدوروا عليك، يجي لك تاع ال médecin مثلا تاع الرضاعة، تجي لك وحدها تفهمك، توريك les positions تاع الرضاعه. يعني même انا يعني ال bébé، تقدروا تقولوا ال bébé troisième تاعي، mais quand même توريكم كيفاش ترضعوا، كيفاش ديروا les positions، تقول لك ما عرفتيش حاجة وري لي، سقسيني. يعني عطات لي حتى la carte de visite تاعها، قالت لي عيطي لي هكا en cas عندك question ولا. شو الحاجة الشابة هنايا ما يشوفوا، والحاجة الشابة ثاني تيك اللي شفتها هنايا c'est que ما يديروا حتى خطوة بلا ما يشاوروك. imagine ال bébé كي زاد هكا زاد شتو كي يزيد يديروا له هذوك les gouttes في العينين. جات لي قالت لي، ما قالت لي شغل راكي d'accord، راكي قابله ان ندير له هذيك لو اسمها في les gouttes في عيني؟ قلت لها اه، هذه ثاني نقول لك d'accord ولا لا لا. قالت لي مثلا عند من بعد البارح ثاني داروا له ال vaccin تاع واش داروا له، hépatite B، كيف كيف راكي قابله؟ كل حاجة تسيني عليها، كل حاجه، كل حاجة البنات. وثاني الحاجة شابه البنات اللي درتها انه ختنتو اليوم الصباح 4 تاع الصباح جاو ختنوه. قلت ما نزيدش ندير الغلطة اللي درتها مع ياسين. ياسين دوكا مازال ما تختنش، راهو تقريبا 3 سنين ونص، donc شغل حصله. Je préfère يعني هي حاجة شابه كي يكون ال bébé هكاك صغير تختنيه، ما بكى عباك، بكى شوية وراه ساكت، ما بكاش كامل، وشغل bien، شغل هكا ما يحسش لا بالوجع لا والو مادامو صغير. بعد ان شاء الله كي نروح للبلاد ولا نديرو الحفلة ان شاء الله. شفتهم بزاف يعني البنات اللي هنا ساكنين، اللي ساكنين هنايا، اللي يزيدوا هنايا، شفتهم باللي يختنوا ولادهم، donc حاجة شابه درناها. يديروها قلت لكم البارح، قول اليوم 4 تاع الصباح جاو داوه ختنوه. قالت لي بكى شوية برك، جابتو لي راقد. انا قلت تجيبوا لي داير حاله بالبكا، جابتو لي راقد مسكين، ما هو يبكي ما والو. donc الحمد لله نحيت الحكاية تاع الختانه من راسي، هكا ما نتقلقش عليه ونستنى حتى يكبر. وعلى بالكم يعني كي كل ما يكبر كل ما تصعب الحكايه. donc ننصحكم البنات اللي تكونوا ساكنين هنايا، وبلا ما تقولوا لهم، هما وحدهم يبروبوزيو لكم، يقول لكم est-ce que تحبوا تختنوه ولا لا لا. يعني ما تقولوش زعما هنا في امريكا ما كاش الختانه ولا، يختنوا normal البنات. واش حابة نقول لكم ثاني؟ donc البنات انا اليوم هذا ثاني يوم ليا. انا البارح جيت، قلت لكم زيت على 9:30 تاع الصباح ال 29 ديسمبر. اليوم راه هنا رانا le 30، راهي تقريبا كيف كيف 9 تاع الصباح. قالت لي الا لا تحبي تخرجي اليوم نخرجك، ماشي مشكل، parce que الحمد لله راني شغل راني مليحة انا وال bébé، ما عنديش des complications. قالت لي تحبي تبقاي الغدوه، parce que généralement 2 jours، قالت لي باش شغل باش نعسوكم bien هكا وكل شيء. mais قالت لي بالنسبة لك انت وال bébé تقدروا تخرجوا. البنات انا الحمد لله ما درت شغل ما درت حتى دواء هكا، parce que généralement هنايا يديروا ال epidural، يديروا هذيك ابره الظهر اللي تنحي الوجع، وانا ما درتهاش، ما لحقتش بها، parce que كي لحقت l'hôpital كان c'est bon، كان ال bébé قريب يزيد. donc c'est pour ça شغل غير كيما نقولك غير زيدت نضت على رجليا normal، ولاده طبيعية bien sûr البنات. سما قلت لكم غير زيدت نضت على رجليا، ما عنديش هذوك لي خاطرش كي اللي يديروا هذه ابره الظهر، ال péridurale بالفرنسي يقولوا لها، شغل تقدر تصرى عندهم. Des effets secondaires هكا ماشي ملاح، زعما اثار جانبيه ماشي ملاح، يضطروا انهم زعما كيبقاو يعسوهم اكثر، زعما لازم تريحي في l'hôpital ما اكثر. Mais انا comme ما درتهاش، donc ما عندي حتى حاجة هكا، زعما شغل غير زيدت غير نضت. Donc قالت لي شوفي مع راجلك ولا حبيتي العشية نخرجوك. هذا ما شاء الله، يعني تحيروا كيفاش يزيد، غير يزيدوا يزيدوا شاطرين. هذا البارح في النهار هكا راقد راقد normal، وفي الليل كي حبيت انا نرقد قال لك والله ماني راقد. شوفوا كي نحطو عندي في حجري، سواء نرضعو ولا ما نرضعوش، غير نرفدو هكا يرقد. انا نحطو في هذه اللي اسمها تاعو ال bassinette نتاعو هذه وهو ينوض. قلت له عباك والله ما رقد، مانيش كاع راقده، راني دايخه دايخه دايخه، يا ربي رقد ساعة ولا ساعة ونص. Donc ما رقدش كامل مليح. ما يعني ما كاش كيما الدار، même si يعني الحمد لله هنا كلشي متوفر. الخدمة قلت لكم في l'hôpital 100%، يعني يعطيهم كاع الصحه، ربي يجازيهم. يعني كما يقولك خاصهم غير الشهاده، والله هذا واش واحد يقول، خاصهم غير الشهادة برك يكونوا يعني تشوفوا المعاملة تاعهم يعني grave. يعني كاين حوايج ما نقدرش نحكيهم هنايا في ال live، mais vraiment واش نحكي لكم. Donc بصح كيما قلت لكم تبقى دارك هي، كيما يقول لك دارك هي اللي ترتاحي فيها. Donc ان شاء الله دوك نعيط راجلي، ما باش نديرونجيه parce que هو ثاني راه عيان وكلشي. قلت خلي شوية هكا تلحق 10 ولا انا عيط له ونقولوا كيفاش، وان شاء الله الى حب ربي بالك نخرج اليوم. هنا البنات راهي 12 تاع العشية وقت الغداء، donc حابين نبارطاجي معاكم هكا à peu près واش جابوا لي للغدا. وثاني تيك بين قوسين نهار تدخلوا يعني السبيطار ال premier jour راح يسقسيوكم، parce que هنايا باش الا سبق قلتها لكم يهبلوكم ب les questions، يبقاو غير يسقسوا فيكم و la paperasse، يعني الورق بزاف، سينيو هذه سينيو هذه. الحاجة الاولى قبل ما تبداو تاكلوا كامل عندهم يسقسوكم. قالت لي do you eat pork؟ الا تاكلي الحلوف، اكرمكم الله. قالت لي تاكلي اللحم، تاكلي الدجاج، végétarienne؟ وانا على بالكم بلي هنايا اللحم ماهوش حلال، donc قلت لها ما تجيبيليش ni لحم ni poulet، donc قلت لها végétarienne. هكا يعني ما يعطوكمش حاجة ما حبيتوهاش نتوما، واش تكوموندو نتوما واش تحبوا. و déjà الصباح اصلا يعني قبل كل وجبة مور القهوة je pense جات ليا قالت لي هاوليك واش عندنا في المينو اليوم وخيري واش تحبي تاكلي، bien sûr في ال végétarien واش عندهم. هشوفوا البنات واش جابوا لي ولا واش انا واش commande واش خيرت. هنا عندك mac and cheese، يعني مقارون بالفرماج مع البروكولي. هنا soupe بالمقارون والزروديه. هنا عندكم les fruits bien sûr. هنا عندكم ملح وفلفل والقازوز. هذا ما كان، يعني حاجة خفيفة ظريف، ماشي حاجة اللي كبيره. و bien sûr كما سبق قلت لكم اللي يعني ما عجباتوش الماكلة ولا ما شبعش ولا et bien sûr يقدر يجيب لك، يعني الا كان راجلك معاك ولا يشري لك. Sinon تقدري تكوموندي من تحت، دير ال order تاعك، تعيط لهم في التليفون، راهم دايرين numéro التليفون، هسه نوري لكم. Order meals، عندكم هذاك ال numéro، عندكم التليفون هنايا، تعيطوا له وتكوموندي ويطلعوا لكم الماكلة تاعكم. بصح ولا ما عم بالي واش عندهم exact الماكله. المهم البنات هذه هي، انا حبيت نشارككم هذا الخبر، على بالي بلي تفرحوا لي وعلى بالي كاين بزاف منكم كانوا يبعثوا لي حياة زيدتي حياة زيدتك، ومن بعد نبعث لهم نقول لهم مازال مازال. المهم سما دوكا كي زيدت حبيت نشارك معاكم الخبر هذا المفرح، وعلى بالي تفرحوا لي كامل، ولا عقوبه لكم نتوما ثاني تيك، ربي يسهلكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. يعني درت لكم خفيف ظريف، من بعد ان شاء الله نقدروا نديروا فيديوهات واحد اخرين اللي تسقسوني فيهم اسئلتكم على بزاف حوايج واحد اخرين. يعني انا حكيت حوايج، بالك كاين حوايج واحد اخرين ما حكيتهمش، donc نعاودوا نحكيو ونبداو نديروا فيديوهات شابين تاع روتينات، تاع كيفاش تهلاي في وليدك، كيفاش دوز نهاري مع وليدي، هكا نزيدو ندخلو نوع جديد من الفيديوهات. وهذه هي، ربي يرزق كل محروم، وربي كما يقول لك ربي يرزق كل واحد ما تمنى. هذه هي، و نتلاقاو ان شاء الله حبوباتي في فيديو واحد اخر، وتهلاو في روحكم، bye bye.